Hello l'équipe, j'espère que راكم كاع يتيك ملاح ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم جيتكم بلا suite تاع le premier cours اللي كان l'immunité innée. Donc la dernière fois on s'était arrêté هنايا في هذا le schéma. Je l'ai expliqué très bien. Les gens اللي ما فهموش حسوا روحهم ناقصين شويه فيه يجوني في انستغرام حنخليه في le premier commentaire. نشرح لهم ان شاء الله كي يكون عندي le temps libre. D'accord? Alors, on va commencer directement avec les 3 étapes de la réaction inflammatoire. Pour الناس اللي تنسى حبيت نفكركم بلي la réaction inflammatoire par exemple عندكم يدكم هكايا راهي دخلت لكم هنايا حطبه فيها دي بكتيري ياك واش حيصرى هاد البلاصه حتتنفخ حتحمر حتولي توجع حيصراو لها هاد المظاهر اللي هما سبيسيال pour la réaction inflammatoire. Alors just reminder صغير عندكم كي تدخل لكم هذاك لو باثوجين فيتكم هادوما لي سيلول ريزيدونت راح يبعثوا لي سينو دو دونجي لي سيلول سيركولونت لي يدوروا في الدم ومن بعد كاع يتيك في رحبه يفرزوا لنا دي sécrétions et des médiateurs chimiques de l'inflammation. ولا جالهم يصرى هذاك le gonflement, la chaleur ou la rougeur et tout. Voilà. Alors, la première étape في la réaction inflammatoire. واش يصرى فيها واش تتميز une vasodilatation et par augmentation de la perméabilité capillaire. Ça veut dire quoi la perméabilité ou la vasodilatation? C'est la même chose. Ce sont des synonymes. عندك le capillaire sanguin ou bien le tube sanguin. فيه هنايا زعما الدم عندنا الدم et tout هم يدوروا في رحبة وهنايا الأنسجة هنا الأنسجة وهنا زعما الدم. Alors كي تصرى la réaction inflammatoire les cellules résidentes اللي يكونوا يعني في les tissus قلت لك يبعثوا de signaux de danger les cellules circulantes يعني اللي يكونوا يدوروا هنايا كي يبعث لهم un signal de danger لازم يخرجوا وباش يخرجوا لازم تصرى une vasodilatation. معناتها le tube sanguin هذا لازم يكون perméable لازم يكون شغل يسمح بخروج هاد لي سيلول يولي يجو فيه هكايا دي ترو ويسيو يخرجوا منهم. Voilà. Alors les cellules هادوك circulantes ils vont sortir vers la zone lésée يعني la zone المجروحة اللي صرا فيها وين جاو البكتيري. Voilà. واش راني صرا لهم سيتو هذه هي في المرحله الاولى. Passons par la deuxième étape اللي هي la diapédèse اسمها هكايا. عندك لي لوكوسيت واش قلت لكم عليهم في لو بروميير تي دي. لي لوكوسيت هما كريات الدم البيضاء ياك ولا نعيطوا لهم لي بولينيكليير اوسي. Donc les polynucléaires neutrophiles et le monocyte fait partie des leucocytes. Donc كي نقولوا لي لوكوسيت يصرى لهم كدا وكدا c'est-à-dire انا نهضروا على هاد الزوج باسكو هما لي بلوز امبورطون في لو كور تاعنا هدايا. Donc je vais vous expliquer par un schéma. هاوليك هدايا لو شيما تاع مدام حمزه ربي يذكرها بالخير. Elle est super لي قرات بالزوار جوغ غير ما تراطوش روحوا قراو عندها كاع لي سيونس و فريمون تضمنوا لا نوت كومبليت تاعكم. الوغ واش كنت نقول قلت لكم هاد لو ديسان فيه ان كابيلار سانغان وفيه داخل كرية الدم الحمراء اللي ما نسحقوهاش مانيش رسمتهم راني رسمه غير لي لوكوسيت. Exactement, c'est une monocyte
كيفاه يصرالها لا ديابيداز. راكو تشوفوا راهي هنايا ومن بعد تلصق في لوندوتيليوم، هذا نسموه لوندوتيليوم. ابري تخرج ما بين لي سيلول تاع لوندوتيليوم. راكو تشوفوا هاد لي سيلول تاع لوندوتيليوم تخرج ما بينهم وتروح ديريكتومون vers la zone اللي راهي مجروحه. مي كومون سا سباس؟ اسكو هي وحدها نفحت لها تخرج ولا عندها عفسه راهي تجبدها وتقولها خرجي؟ نقولوا لهاد لو شيما. قلت لكم لي سيلول ريزيدونت اللي هما هاد ثلاثه اللي كي اكتشفوا بلي كاين بكتيري راح يبعثوا دي سينو دو دونجي، يبعثوهم لي سيلول سيركولونت. الوغ باش لي سيلول سيركولونت يبداو يفرزوا معاهم في لي ميدياتور شيميك. مي ما قلت لكمش حاجه، سي كو هاد لي ماكروفاج لي سيلول دندريتيك اي لي ماستوسيت دي فوا جوغ فريمون يكون العدد تاعهم قليل، لازم يطلبوا المساعده من لي سيلول سيركولونت، يقول لهم ارواحوا اخرجوا من لو كابيلار سانغان، ارواحوا لعندنا تعاونونا. كيفاه؟ يبعثوا لهم دي بروتيين دو كومبليمون اللي هو لو C5A et le C3A. هادو ما نعيطوا لهم دي فاكتور دو شيميوتاكتيزم. معناتها شيميوتاكتيزم سيتادير اتيري، يحفزوهم باش يحفزوا لي لوكوسيت باش يلصقوا مع لوندوتيليوم، ومنه يخرجوا ويروحوا لعندهم باش يعاونوهم. سي كلير؟ alors la troisième étape، مور لي سيلول هادوما خلاص خرجوا راحوا عندهم تلموا كاع على لي بكتيري، واش راح يديروا لهم؟ باينه راح يديروا لهم اون فاغوسيتوز سامبل اللي نعرفوها من بكري. دونك شكون اللي يديروا لا فاغوسيتوز؟ هما لي بولينوكليير نوتروفيل اللي راح يخرجوا من لو كابيلار سانغان، ou les macrophages اللي ديجا عندنا ريزيدونت، و لي سيلول دندريتيك اللي عندنا تاني. وقلت لكم بلي لي مونوسيت كي يخرجوا من الدم يروحوا لل اسمها ماشي الخلايا، للانسجه، يروحوا للانسجه يتحولوا ماكروفاج. دونك هادوما راح يزيدوا من العدد تاع لي ماكروفاج، الوغ باش يتم القضاء على البكتيريا بسرعه. صح، فهمنا. نسحقوا دوكا نعرفوا لي زيتاب تاع لا فاغوسيتوز، كيف حتى اون فاغوسيت تبلع لي اون بكتيري. دونك لا فاز دو لا ريكونيسانس. قلنا كامل بلي لي سيلول فاغوسيتير عندهم ان ريسبتور ممبرانير واسمو لو PRR. سيتي دون لا بروميير بارتي دو كور هضرنا عليها. هادوما يتعرفوا على لي بومب تاع لي بكتيري اللي يكونوا في السطح تاعهم. هذه هي la phase de reconnaissance. La phase de l'adhésion. يلصقوا. La phagocyte adhère fortement à l'agent étranger et émettant des pseudopodes. Donc تلصق فيه ودير دي pseudopodes. هذوك الرجلين ديالها هاوليك. Attendez. هايديك سي phagocyte. ما عرفتش كاع نرسم. المهم هايليك لا بكتيري وهايليك لا فاغوسيت ملصقوا، وزيد دير لها دي pseudopodes. فوالا نكتبها جوست. alors la phase troisième c'est la phase d'ingestion. معناتها البلع، تبلعها. كيف تبلعها؟ هايليك هنايا كانت في لا سيرفاس دار دي pseudopodes عليها، داروا وبلعوها لداخل. كي بلعوها لداخل يبلعوها مع اون فيزيكول، يديروا عليها اون فيزيكول هكايا. لا فيزيكول بلوس لا بكتيري نعيطوا لهم ان فاغوزوم. فوالا هذا مكان. ليتاب اللي موراها سي لا فاز دانجيستيون، سيتادير الهضم. الوغ عندنا فيزيكول واحده اخرى يتميزوا بها لي ماكروفاج وكاع لي سيلول فاغوسيتير، فيهم انزيمات هاضمه. دونك هاد الانزيمات الهاضمه راهم هنايا يتحدوا مع هاد النبوله مع هاد النبوله يعطونا نبوله كبيره
هاد النبولة كبيرة فيها لا بكتيري المهضومة بلوس لي زونزيم. نعطوا لها اون فاغو ليزوزوم. هنايا راح يتم تحليل البكتيريا، ومن بعد هاد الخلية راح تطرحها وسايي هكا تخلص لا فاغوسيتوز، عملية البلعامة. سينو هاد لا بارتي لا ديرنيير بارتي سي بوكو بلوس حفاظة، مي تقدروا تفهموها aussi. Je vais pas vous l'expliquer parce que c'est vraiment facile كي تقراوها تفهموها. فوالا نخليها لكم هنايا باش يكون عندكم لي انفورماسيون. سي ما فهمتوش حاجه ولا اذا حصلتوا فيها قولوا لي في انستغرام. Je vais vous répondre, je vais vous expliquer, y a pas de souci. Voilà, attendez. هكايا ديروا كابتور.